عندك فلوس نجح صغيرك، ما عندكش لا. تو les moyens مثلا اسعاف اسعاف اسعاف، علاش تنجحوا فيهم بالاسعاف؟ شنو ال niveau؟ انت باش يجيني توا ولدي في الباك، انا نخمم عليه انا تو. ال niveau طالع معناتها يوخر التالي، معناتها صغيرك انت niveau sixième année، même pas quatrième année. يقري لك ولدك étude ça va مريقل، ما يقريهش étude ما ينوتيهش. حتى l'étatique توا نقراو مش ما نقراوش، mais ما فماش مصداقية توا وقتنا توا، surtout وقت الكورونا راهي القراية معناتها تفرعست complètement. وانا نشوف توا ال privé هو الطاغي على كل شيء. les profs اللي غايبين والاساتذه والمعلمين اكثر من اللي يقريوا. donc انت تولي انت تحبذ انك تقري privé على خاطر؟ اول حاجة l'étude معناها يحب لك في كل matière معناتها prof باش يقري، واذا كان قرا ال prof هي يتلهي لك بصغيرك، واذا كان ما قرالكش صغيرك étude alors là باش تولي يكعبروا، يعني يولي مع كل احتراماتي للاساتذه والمعلمين، اما malheureusement هذاك هو اللي صاير. يقري لك ولدك étude ça va مريقل، ما يقريهش étude ما ينوتيهش، فهمت؟ معناتها تولي ولات توا ولات تجاره. هاني باش نقول لك لما ممنوع ولا حتى شيء يحلوا في ديارهم ويقريوا، والمعلومه يعطيها له في الدار ما يعطيهالوش في ال classe. نولي عاد نقريه privé وكهو. انا باش نعمل ثلاثة اربعة خمسة اساتذة معناها étude باش تطلع لي هي هي الحكايه. تقري في صغارك privé؟ لا، انا ولدي يقرا bac étatique mais بنتي privé. ما فماش لهوه راهو l'étatique، انا نشوف ما فماش لهوه، surtout في période الكورونا هذيا. الكورونا اللي عديوه مرتاحين اكثر، هاو ال prof ما جاش، هاو المعلم ما جاش، هاو المعلم عنده مشكله، هاو اللي استبرد اقل حاجه. انا ماذا بيا فما مصداقية في كل شيء يا خويا. كورونا ما تبداوش تتكزوا، فما analyse ماذا بيا يتعمل للتحليل PCR، يتعمل لل rapide تحليل، يشوفوا اذا كانوا صغير مريض ما يجيش، اذا كانوا مشكوك يجي يحللوا. توا لو ما يجيوش وما يقراوش شنو كورونا يعني تسبلوا بالكورونا. ال niveau طالع معناتها يوخر التالي، معناتها صغيرك انت niveau sixième année، même pas quatrième année، فهمت؟ معني مشكلة كبيرة في بلادنا، وربي معانا وربي يعطينا القوة وكهو. معناها انا نشوف فيها فما عباد استغلتها الكورونا هذه، فهمت؟ كيفاش استغلتها؟ استغلتها الكورونا اللي قاعدين تو كيما l'étatique قاعدين وشهريهم تمشي، اقل حاجة انا نضرب وانا نحتج واحنا صغارنا اللي عداوة ما يقراوش اكثر من اللي يقراو. ماذا بينا اسنا، ماذا بينا الحكاية هذه توقف، ça s'arrête là. ماذا بينا صغيرنا يقرا، يمشي مريض مريض يقرا، الاستاذ يجي صغير يماركي ال présence نتاعو يقرا، مش يمشي وشنو مضربين واحنا صغارنا شنو ذنبهم؟ احنا توا نصف ال programme، معناها صغير باش يتحول من cinquième لل sixième niveau quatrième، معناتها cinquième ما قراهش، اش قرا فيه؟ قرا فيه 6، معناتها شطر ال programme وماهوش كامل، فهمت كيفاش؟ Les moyens مثلا اسعاف اسعاف اسعاف، علاش تنجحوا فيهم بالاسعاف؟ شنو ال niveau؟ انت باش يجيني توا ولدي في الباك، انا نخمم عليه، انا تو انا ولدي خمم عليه، يعني قداش باش نقري étude؟ انا باش نعمل له ميزانية نبيع داري ولا شنو باش نعمل باش نقري ولدي باك، وباش نقري في l'étude الكل وفي ال matières الكل، maths physique الكل، باش انا نقدر نخلطه. شو عندك فلوس نجح صغيرك، ما عندكش لا. تو malheureusement هذيك هي بلادنا، فهمت كيفاش؟ معناها احنا توا يلزمنا كيما الانسان الزوالي كيما الانسان العادي، القراية التعليم من حقنا، راه التعليم من حق المواطن، من حق التلميذ. انت صغيرك ما يطلعلكش متعلم شنو باش يعطيك؟ التعليم مجاني ما عادش. ما فماش مجاني، يكذبوا سامحني، فماش مجاني. التعليم ولا بالفلوس، تمشي من هنا لغادي بالفلوس. الاستاذ ما يضحكلكش، ما يعري على سنية كما انت تقري في ولدك عنده. وراهو كان تشوف الاسوام بالساعه، كان تشوف انت يقري لك صغيرك 150 و200 الف، يعمل لك quatre séances، معناها quatre séances ب 200 الف. علاه؟ علاش ما نرجعوش au moins نساعدوا بعضنا؟ رانا ما عادش معناتها كان مش تخلي صغيرك، كان مش تقريه تتعرق، يا توكلوا يا تلبسوا يا تقريه، شنو تعمل؟ هي حاجة منهم، تنجمش تعملهم الكل، يا توكلوا يا تلبسوا يا تقريه. شوف الاسعار غالية في كل شيء، في القراية، في اللبسه، في الماكله، في كل شيء، معناها وسامحني والسرقة كثرت. تمشي تعس على روحك، تعس على ساكك، تعس على جنابك، معناتها توا ولات. حوت ياكل حوت وقليل الجهد يموت في بلادنا. par contre احنا تونس من احسن البلدان، احنا تونس من احسن اللي كنا متمتعين براحة كبيرة، كنا متمتعين معناها تمشي هكا مرتاح. تو ما عادش فما راحة. تو حتى انا كي باش ندخل نمشي ال distributeur يلزمني نغزر لجنابي باش نجبد، حتى نغزر لجنابي منا يجي يقول لك توا تجبد لي ولا نقرك بموس، فهمت؟ معناها ما فماش امان. تونس الامان بالنسبة لنا احنا ان شاء الله ترجع. احنا توا معناتها نتمناو، معناتها عاطين ثقة كبيرة في ما غير تبندير، خاطر رانا بندرنا ما عملنا به. احنا توا نحبوا المصداقية، احنا عاطين ثقة في رئيسنا الجديد، ان شاء الله ربي معاه واحنا معاه وربي يعاونه. اما المصداقية يزينا من les masques، يزينا من الكذب والتبندير وكل شيء. نحبوا اولادنا يقراوا ويوصلوا، نحبوا اولادنا يقراوا ويوصلوا، اما شوية يرفقوا بينا. ماذا بينا يرجعوا l'étude نتاع قبل اللي كان في المدرسة، l'étude الصادق. قبل كنا الناس كل تقدر عليه l'étude، توا لا، توا تقرا في المدرسة ما فماش، ما يوصلكش المعلومة، ما يوصلكش. ان شاء الله ربي معانا وربي يقدر.